اوعى تقرب منه. احنا مش متجوزين ولا ايه؟ متجوزين؟ حد برضه يعمل مع مراته كده؟ مفيش حتى شهر عسل؟ شهر عسل؟ أو شهر عسل؟ وانت فقير؟ واللي احنا فيه ده؟ واحنا مالنا؟ هو انت ليه مش قادر تفهمني يا حسن؟ ما بتسألش نفسك انا ليه وافقتك على كل حاجة؟ ما بتسألش نفسك انا مشيت وراك ليه ورضيت اتجوزك؟ مش واخد بالك ان انا بجوازي منك ده حطيت رقبتي تحت رجليك؟ يعني ايه؟ يعني انا عايزك تفهم وتعرف كويس قوي ان انا ربطت مصيري بمصيرك. والله والله